هذا هو ال producer. نعم اخويا الزين. بصحتكم ونيشان غير 6. السلام معكم اتشينتي. شحال هادي من احلى فيديوهات ديال الكواليس، من اخر فيديو ديال رشيد كودي فاش كنا كنصوروا مالي مالي. ومرحبا بكم عاوتاني في فيديو اخر اللي غنمشيو لمدينة اخرى اللي هي تيزنيت. غنمشي باش نصوروا الكليب تمايا لواحد خونا سميتو ديس. مرحبا بكم في épisode اخرى ديال behind الكواليس. اليوم ان شاء الله غنشدو عاوتاني الطريق للمدينة ديال تيزنيت، وما غنكونش بوحدي هاد الخطرة، غيكون معايا ميسيو عماد. فقنا في الصباح، وجدنا ال matériel اللي خصنا كاملو، درناه في الطوموبيل، ومن تما شدينا الطريق لتيزنيت. تيزنيت شحال هادي كان كيعجبني ال vibe ديالها، وكيعجبني كيفاش الناس ديالها اللي خدامين مع بعضياتهم. غاديين مول الشيء، شحال هو مول الشيء. مع 5 د العشية، علاش من 5؟ محطيطه as always. السلام عليكم، وصلنا لتيزنيت. هذا مسيو عصام، هذا اللي ما عرفوش، صديق الطفولة، اخويا ماشي صديق. غنمشيو عند ال client دابا باش انا نريغلو مع ال plan اللي غنديرو، باش من بعد نديرو شي خريجة نتسناو شوية في تيزنيت حيت ال tournage معنا تما. تلاقينا مع دريس، بريبارينا les plans اللي déjà وجدنا باش اننا نصوروهم باش نريحو باش نوجدو غدا ان شاء الله. ال matériel هنا كلشي كاين في الطوموبيل هنايا. فاش سالينا تسركلنا شوية في تيزنيت، كي ديما ضروري خصنا نمشيو نتسركل في المدينة باش نديرو منها repérage، منها ندورو شوية. صافي تحركنا ال local اللي وجد لينا دريس باش تبات فيه l'équipe ديالنا. حطينا تما الحوايج ديالنا وديمارينا مع 10 ديال الليل باش اننا نصوروا اول plan عند واحد الدري في تيزنيت. فين دبرت هذاك النص؟ والله ما عرفت نروح الدار ولا نرجع. مشينا ما كانت عندنا حتى شي idée باش اننا نعرفوا شنو غنحطوا exact تما. هذا هو ال producer. نعم اخويا الزين. داك الدري déjà la famille ديالهم كيديروا هادشي ديال l'éponge واللعيبات، بانوا لي بزاف الطرافي ديال l'éponge تما. شنو غنديروا؟ غنكريو سيم داك l'éponge. حطينا l'éponge كامل وستفنا اللعيبات كذا. حطينا دريس الوسط، حطينا éclairage موراه. وبدينا في التصوير ديال ديك ال scène. لا دعت ماشي بيدي، بديت بطوطاف وليت نسربي، وانا غادي بكادي. هاد ال scène اللي غنبازيو عليها في ال répétition. جاب الاورو لراسي نفاري مشاكلي، طريق طويلة ماشي facile. مشينا باش نرتاحوا. ويلي الله الله، انت شكون هنا؟ انت شكون هنا؟ ودرنا باش الغد ليه نفيقوا مع 6 الصباح. اسمح لينا انه شاد ال tournage هذا اكثر واحد تعدينا عليه هو عصام. فقنا في الصباح بكري، كلشي مبوق، خدينا قهوة ديالنا باش نفيقوا بطبيعة الحال. صباح الخير monsieur l'artiste ديالنا. مرحبا بكم، مرحبا. عاد واحد الراس قال لنا نفيق الصباح الباكر نمشيو نصورو في الضبابه. فقنا في الصباح الباكر ما كانش الضبابه، صافي نديرو le plan B، نصور شي لعبه تطلع مزيان. المهم نمشيو نصورو دابا. السي عماد كيتشيكي في الكاميرا. موراها فاش وصلنا هاد البلاصة هادي اللي كتبان فيها sunrise، sunrise اللي واعرة بزاف. المهم صباح الخير عليكم، النهار الثاني دابا 8 تاع الصباح ولا ديك 7:30. ايوب كاين تما ما عرفتش كيقاد في الكاميرا، الدري اللي يصور الكليب كيبدل الحوايج على ود ال plan اللي غادي نصورو ان شاء الله هنايا كما كتشوفوا. بالنسبة les coulisses و سميتو الشروق تاع الشمس، plan ناضي تما، ال plan يجي زوين. خدمنا على هاد la scène هادي باش تكون émotionnelle شويه. تقال عليه عصام هاد اللعيبة هادي. المهم حنا فاش كنخدمو بروجيات كنفيقو في الصباح الباكر باش ناخدو les shots ديالنا باش نرجعو للناس. شريك فينا. خدينا la scène، درنا le réflecteur باش يضوى لنا ال caractère، en même temps الشمس ضاربه من موراه، يعني باش نلعبوا على contre-jour. هادي لاش كتصلح؟ هادي الا كانت الشمس من هاد الجهة كتجيب لك شمس اخرى من الجهة الاخرى. En même temps عطينا واحد ال scène لي زوين. عارف وانا غادي ماني وزير ما قراوش بلاني، وانا ناوي ناوي ناخوي كنتفكر ماما ما نخليك. بلاتي بلاتي بلاتي. لا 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 لا، خصها تجي الجهة الاخرى هكا. دابا جات. سالينا هاد ال scène، تحركنا للدار باش نفطروا ومشينا للبحر ديال تيزنيت. شنو سميتو عماد؟ شنو سميت داك البحر ديال تيزنيت؟ اكلو. مشينا لاكلو باش نصوروا ال scène الاخرى اللي عندنا تما. وفينا العشرين. اللي بغى الجريلز هي النمرة ديال الجريلز، اللي بغى النقره هي النمرة ديال النقره، اللي بغى l'impression الطباعة هي النمرة ديال الطباعه، اللي بغى الكليب، اللي بغى التصوير والمونتاج ها هو، اللي بغى المعلومات على الموتور العباد هيا la chaîne. اي voilà الدراري، حنايا وصلنا دابا. كنا باغي نعومو. لا لا، شنو تعوم اصاحبي؟ والله كنا باغي نعومو، كان البحر هايج، عرفتي شنو هي؟ البحر هايج. المهم غادي نوريكم دابا وعجبني. امشي عمر شي بانيو في الدار. المهم حنا جينا على plan اخر نكملوا البلانات. قلنا زعما حاجة صغيرة. الدري. انا نصور واحد ال plan ديال الدخول البحر ياك باش يديك ونكملوا المونتاج حنا الكليب ولا. وال scène الاولى اللي عندنا هي ديال الجري. ماشي بيدي، بديت بطوطاف وليت نسربي، وانا غالب كادي دورو، بلا مشيت وجيت غنجيب الاورو. غيبين دريس كيجري وانا جالس في الطوموبيل وشاد الكاميرا، والطوموبيل كل شوية كتبدا تكسيري وكتبدا تلوي عاوتاني، يعني باش يبدا عندنا الكادر غادي وكيزوم عند دريس وغادي كيبعد عاوتاني. سير سير. موراها دزنا ل scène اخرى ديال البحر. ايوا الاخوان الاخوات، لقينا البحر هايج، كنا باغيين نعومو. انا شنو معروف عليا؟ اي واحد كيدير كليب عندي خص ضروري كان البحر، خص ضروري نغرق. عندنا مينيرفا فزقناها، عندنا هبه دونشي فزقناها، عندنا دابا نوبة دريس باش نفزقوه تا هو. المهم ولكن بطبيعة الحال هادشي باش نخرجوا شي scène اللي تكون واعرة. هادي ويلي راه فين ال noir، البلاد كتشوف كي ال animal، راسي غيتفرقع راه شحال من plan، مصبراني ماما في قلبي مايا. رجلي في الارض وعقلي راه طاير، تا واحد ما نساني تا واحد ما هناني، قارونا la misère la coca la weed، صافي غنعيشها وربي فاجي، تا انا راه بغيت راه ماما. هذا كاين في الصاد، علاش لما طلع واحد شوية شوف واش طرا ليا الزقده، ولكن هانيه ماشي مشكل. لا دأت ماشي بيدي، بديت بطوطاف وليت نسربي، وانا غادي غنجيب الاورو، لراسي الفاري مشاكلي. انا عندي واحد الحب وطيد، واحد العلاقة وطيدة مع البحر، خليك انت مش عايش، خصني نمشي نعوم ضروري. بعد ما سالينا التصوير وسالينا البحر، غنشدو عاوتاني الطريق باش نمشيو لتيزنيت نتغداو تمايا. دابا ال plan قلنا البحر هايج، ما نقدروش نعوموا اللعيبات، ولكن النفس لا تتحمل. وموراها عندنا scène اخرى بلا شيء. كردينا. صباح الخير. صباح الخير. درنا واحد النعسة مزيانة، ارتاحينا شوية باش نكملو النهار ديالنا. عندنا باقي واحد la scène، واحد ال scène الاخرانية هنا في تيزنيت. هاد la scène هادي بغينا نعبرو فيها على انه les jeunes اللي عندنا كياخدو واحد l'option اخرى اللي ما خداماش، اللي هي بيع. وفاش كيشوفوا هاد l'option هادي كتبان لهم انه فلوس كتدخل كذا، ولكن عندها السلبيات ديالها اللي هي انه كتدي الحبس وكتصدق. غيجي نهار ربي فاجي. هاد la scène هادي خدينا الكرتون فيه كاينه به زعما اللعيبات اللي عارفينهم، ما خصنيش نقول السميه. كنقادو دابا هنا في البلاكات ديال الحشيش. هادشي اللي كيكون راه vrai. راه قلت لهم واحد حاسق عليا ما قدرتش نقول. ما عندناش حنا العصابه ديال جوميا تيزنيت. لا، تيزنيت فيها الحشيش. اكيد اكيد ربي. غنجبد عليك واحد 24. 77 هذه. زعما حنا زعما التليفونات واقيلا. معليش تليفون. سير الشعر مزيان ياك؟ بابا مزيان. ودرنا اكورن، you know اكورن دقيق الدقيق عمرنا به اللعيبات باش يبان حيت. خدمنا على هاد ال scène هادي، جاو الدراري درنا l'éclairage الخضر، والخضر كيعطي واحد بحال هكا، شفتوا؟ عطينا واحد l'éclairage تمايا اللي في الباب اللي كيعبر على اللوكس، كيعبر على اللوكس. هنا واحد la machine ديال حساب l'argent، كنديرو لها بحال هكا. هادو فلوس ديال بصح ماشي ديال البلاد، لا راه غير الفلوس. كنديرو له بحال هكا، ها هي ولات كاع كتلعب علينا الفلوس. هنايا درنا هنا حطينا هادشي. المهم هادشي هاد دقيق ياك، هاد دقيق لا ننصح جمهورنا شيء باستعمال هذه الخرافات وما يسمى بالتخربيقات، حيت هادشي كيخرج على الصحة. المهم باش ما تقولوش ما كنصحوش في الشباب. صافي. هاد la scène هنايا حطيت اللعيبات، غنجيبو الدراري نحطوهم هنا كلشي باش نكريو la scène. هادي ويلي رافعين النوار، البلاد كتشوف كي ال animal، راسي غيتفرقع راه شحال من plan، مصبراني ماما في قلبي مايا. مشيت وجيت وانا عارف شفت اللي داز كاع مازال خلاني مرفوع، رجلي في الارض وعقلي راه طاير، تا واحد ما نساني تا واحد ما هناني، قارونا la misère la coca la weed، صافي غنعيشها وربي فاجي. وكانت هذه اخر scène عندنا في النهار ديالنا باش نشدو الطريق، ولكن كنا vraiment عيانين. سالينا هاد ال scène، جمعنا الحوايج ديالنا، جمعنا القشاوش ديالنا، شدينا الطريق مع سي l'artiste ديالنا دريس. لا لا fatigue يا خويا. ولكن اللهم يسر. هذا الكاميرا عجبني. الله يسهل الله يسهل. دير الله يسهل. دير الله يسهل. قلنا لك اخويا سير. واحد الجو كيداير السفر بالمية حيت الدرب. نود اخباركم ان HNT Production ولات دابا في اكادير، يعني عندنا studio location، عندنا استوديو اللي باغي يدير shooting، ابغريدينا les services ديالنا. المهم نتمنى الفيديو يعجبكم، نتمنى يعجبكم الكواليس. اللي بغى يتفرج في الفيديو غيهبط لتحت في ال description. ولا كنتي اول مره تشوف هاد la chaîne هادي ما نحتاجش نقول لكم subscribe وديروا like، ديروا اللعيبات كاملين. هذا ما كان. اللي بغى يدخل الانستغرام حتى هو غتلقاوه تحت في ال description، انستغرام HNT Production تحت في ال description، انستغرام ميفا Collection تحت في ال description، انستغرام Prestige Dentaire غتلقاوه تحت في ال description. الانستغرام ديال عماد بايكر غتلقاوه في ال description. الانستغرام هي كثير عليه هادشي. المهم دخلوا لتحت، لقيتو اي انستغرام دخلوا له. هذا ما كان في هذا الفيديو، كان معكم اتشينجي، ونتلاقاو في behind scenes اخر في كليب اخر. بصحتكم وانا شاني غير سيزور.